السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل عرض ماندي نايت رو، بس قبل ما نبدأ عايزك تشترك في القناة لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدأ في العرض اللي كان موجود في مونتريال كندا، وهي بلد سامي زين. دخلت ريا ريبلي للحلبة وهي رابطة دراعها اليمين ومعلقاه في رقبتها، فدخلت وقالت انتوا عارفين كلكم ايه اللي بيحصل. بعد ما ليف مورجان اعتدت عليا الاسبوع اللي فات خلف الكواليس، اتصبت والدكاترة قالوا لي اني هضطر ان انا اغيب لعدة اشهر، وهضطر ان انا اتخلى عن اللقب بتاعي، وده اللي انا بعمله دلوقتي. وكل ده كان مجرد سبب، كان بسبب انتقام لليف مورجان. وانت يا ليف ما كنتيش محتاجة ان انت تعملي كده من ورا ظهري، انت كنت تعالي واجهيني وش لوش، وانا كنت هديك فرصة على اللقب، وكنا هنتعامل مع الموضوع اسهل او احسن من اللي انت عملتيه. لكن انا بوعدكم ان لما هرجع لدم ليف مورجان. فدخلت ليف مورجان، لكن الحراس والسكيورتي بدأوا ان هم يفصلوا ما بينها وبين ريا ريبلي. بعد كده شفنا خلف الكواليس ريا ريبلي ماشية وقابلت ذا جاجمنت داي، وبيسلموا عليها وبيقولوا لها انت هترجعي اقوى مما انت كنت عليه، وهتكوني بشكل اقوى بكتير من انت فيه دلوقتي. فقالت لهم سلام، وخلي بالكم من ذا جاجمنت داي، وخلي بالكم من دومينيك ميستيريو، وسلموا على بعض ومشيت ريا ريبلي. فشيء محزن بصراحة بالنسبة لريا ريبلي ان هي تستغنى عن اللقب بتاعها وتتخلى عنه. وانا كنت متوقع في توقعات راس المنيا ان هي كانت تخسر اصلا اللقب، فانا شايف ان لو هي كانت خسرت اللقب في راس المنيا كان بالنسبه لها هيبقى الشكل احسن من اللي حصل ده، وان هي تتخلى عن اللقب بعد فتره طويله جدا من ان هي ماسكه اللقب. فشيء محزن بصراحه ان ريا ريبلي تخرج بالطريقه دي، وهي كانت بطله لمده كبيره. بعد كده شفنا عودة شيمس، أخيرا رجع شيمس للعروض بعد ما كان عنده إصابة في رقبته، ودخل بالموسيقى المفروض اللي هي الجديدة بتاعته في الأول، وبعد كده حصلت مع ريميكس من الموسيقى القديمة بتاعته زمان. واللي هو أصلا كان ألف كذا حوار قبل كده إن هو بيحب الموسيقى القديمة عن الموسيقى اللي كانت موجودة، فأخيرا غيروها له ودخل شيمس وحسه تخنان شوية. بس مش مشكلة، عادي لسه يعني برضه من القعدة وكده. ودخل بعد كده ايفار علشان يلعبوا مباراة، ولعبوا مباراة كويسة. قدر شيمس ان هو يفوز في النهاية بالمباراة، وشيمس اكيد هيضيف جامد للعروض. بعد كده دخل تريبل اتش للحلبة، وواقف في الحلبة ادم بيرس. اتكلم تريبل اتش وقال ان احنا من 8 ايام كنا في راس المنيا، وقلنا ان احنا بدأنا عهد جديد في راس المنيا. فالعهد الجديد ده لازم يتغير فيه كل حاجه، وكل حاجه تبقى جديده. فادم بيرس اتكلم وقال ان احنا دخلنا راس المنيا بفريق واحد بس، هما الابطال بتوع التكتيم، وخرجنا من راس المنيا بفريقين ابطال تكتيم، وكان لازم ان احنا نديهم احزمه جديده. ودعا اوسم تروث ان هم يدخلوا. فدخل ار تروث وزاميز للحلبه، وقال لهم تريبل اتش ان انتوا صنعتوا تاريخ، والفترة اللي جاية ديت هتكون يعني كبيرة بالنسبة لكم، فعلشان كده حابين ان احنا نديكم الأحزمة الجديدة دي. وكشف عن حزامين جداد من التاك تيم، وقال لهم ان انتوا هتتسموا بعد كده الورلد تاك تيم تشامبيونز. واعلن عن الأحزمة اللي شكلها رائع بصراحة، شبه حزام الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب. فتقريبا كده هيعملوا لأحزمة تاك تيم رو شبه الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب، وأحزمة سماك داون شبه الحزام اللي مع كودي الاندسبيوتد دبليو دبليو اي تشامبيونشيب. فيعني شكل الاحزمه بقى كله متشابه مع بعضه في جميع الفئات، بس الاحزمه شكلها رائع بصراحه. واعتقد الكتابه الحمراء اللي فيها ديت يعني عشان رو، وبالنسبه لسماك داون ممكن يكتبوا عليها بالازرق، ما اعرفش بس هنشوف يعني. المهم ان ارتروث قال له انت ساحر، انت ازاي كشفت عن الاحزمه من مفيش وطلعتها من مفيش، انت عباره عن ساحر. فزاميز قال له ده مش ساحر، ده تريبل اتش. قال له فين تريبل اتش ده اصلا، ده الموجود ده معانا توماسو تشامبا اساسا. فتريبل اتش قال لهم انا همشي، سلمهم الاحزمه ومشي. وادم بيرس بيقول لي ارتروث انت خليت تريبل اتش يمشي ليه؟ فقال له فين تريبل اتش، ما كانش موجود اصلا.
فالمهم ادم بيرس قال لهم ان انتم محتاجين او احنا محتاجين نحدد مين اللي هيلعبكم او هتدافعوا عن اللقب ضد مين من الفرق كاول فرق تدافعوا عنها عن اللقب. فهنلعب مباراه ثلاثيه تاك تيم دلوقتي، واللي هيكسب منهم هيقابلكم على الالقاب بتاعتكم. والثلاث فرق هم ذا كريد براذرز ودي اي واي وذا نيو داي. ودخلوا، واثناء دخول ذا نيو داي شفنا جليتش بس هتكلم عنه كمان شويه بعد ما اتكلم عن الماتش. المهم ان الثلاثه لعبوا مباراه، وكان اوسم تروث قاعدين بيعلقوا على المباراه. بعد كده شفنا في النهايه فوز دي اي واي، علشان اعلنوا بعد كده في العرض ان هم هيقابلوا اوسم تروث على الالقاب في الاسبوع الجاي في عرض الرو. عايز اتكلم بقى عن موضوع الجليتش اللي حصل في دخول ذا نيو داي. فاول ما شفت جليتش عرفت ان من ريحه ايام بري وايت، فقلت خلاص يبقى بودالاس انكل هاودي هو اللي راجع. بس لما تخش على الكيو ار كود وتعمل له سكان هيدخلك على صوره مجرد كلام فوق وكلام تحت وكلام مش واضح منه حاجه. فلما تجمع الصورتين على بعض هيطلع لك رابط، هتكتب الرابط وتخش على الرابط ده هيدخلك على فيديو وصوره. الصوره واضح منها اللي انا قدرت افهمه، الحاجه الوحيده منها ان في شعله موجوده، والشعله دي يعني بتاع الاولمبياد. فالاولمبياد هيكون السنه دي معروفه في فرنسا، وباكلاش هيكون في فرنسا. فده يعني ايه تلميح بس قدرت اوصل له ان في حاجه هتحصل في باكلاش في فرنسا. دي الحاجه اللي وصلت لها. الحاجه الثانيه بقى ان في فيديو تحت الصوره دي وبيقولوا ان انتوا نسيتونا واصحى وهات ايدك والدنيا هتكون احسن وتراست اس او ثق فينا. فمش عارف تلميحات كده يعني كلام بصيغه جماعه مش كلام بصيغه واحده. المهم بعد كده شفنا ان مات هاردي شارك الفيديو ده على صفحته الرسميه على تويتر او اكس. فمات هاردي كده، هو اصلا كان مات هاردي الاسبوع اللي فات انتهى عقده مع شركه اي دبليو، فكده خلاص اكدها لنا ان هو هيجي للدبليو دبليو اي. وهو من ضمن الحاجات اللي ذكروها في الكيو ار كود، او هو من التلميحات بتاعه الكيو ار كود دي. فشفت كلام كتير ويعني حاجات كتير بتتقال عن الموضوع. بس في حاجه يعني عجبتني من ضمن الكلام اللي بيتقال، ان في واحد كان قايل ممكن يكونوا بيجمعوا فريق وايت 6 كله، وهيكونوا مثلا مات هاردي، لان كل اللي كانوا مع علاقه زمان مع بري وايت هيرجعوهم تاني ويكملوا قصه بري وايت. فقال ان من ضمن الناس دول مات هاردي طبعا، لان كان في تاريخ ليه مع بري وايت زمان، وبو دالاس اخو بري وايت، وإيريك روين، والشخص الرابع هو أليكسا بليس طبعا كانت معاه مع بري وايت قبل كده، واخيرا برون سترومان. فكده 5. والشخص السادس اللي هو كان المفروض بري وايت، او ممكن يرجعوا حد تاني يخلوه السادس، ممكن مثلا راندي اورتن برضو كان ليه تاريخ مع بري وايت. فدي كلها مجرد نظريات، معرفش ايه اللي هيحصل. قولوا لي انتوا يعني ايه اللي شايفينه في التعليقات. انا مهتم بالموضوع وعايز اعرف انتوا ايه رايكم في الموضوع ده وموضوع الجليتش، وده قصدهم بيه مين. فده اللي انا قدرت اوصل له لغايه دلوقتي. لو قدرتوا توصلوا لحاجه اكتر يا ريت تعرفوني في التعليقات. بعد كده شفنا خلف الكواليس درو ماكنتاير بيتفرج على اللي عمله فيه سي ام بانك الاسبوع اللي فات وبيضحك. فالمذيعه بتقول له يعني رد فعل غير متوقع ان انت بتضحك. بعد كده اتضايق وضرب الشاشه برجله ومشي. بعد كده رحنا لمباراه تاك تيم بين فريقين اندي هارتويل وكانسلوري ضد ماكسين دوبري وايفي نايل. واثناء المباراه شفنا ان اندي هارتويل لخمت الحكم علشان ما يشوفش ماكسين دوبري وهي بتسلم لايفي نايل، ودخلت ضربت ماكسين وشدت كانسلوري حطتها على ماكسين دوبري وخلت الحكم يعد، وفازت اندي هارتويل وكانسلوري بالمباراه. وكده يعني كانسلوري فرحانه بان اندي هارتويل اخيرا فهمت اللي هي عايزه تعمله، وبدات كده اندي هارتويل تنحاز للجانب الهيل مع كانسلوري. ف يعني تغير غير متوقع في القصه. انا كنت متوقع انهم هيقلبوا على بعض، لكن هيحولوا اندي هارتويل معاها لهيل. فشيء مثير للاهتمام، هنشوف بعد كده ايه اللي هيحصل.
بعد كده رحنا خلف الكواليس لذا جاجمنت داي، فداميان بريست بيقول لهم احنا لسه ذا جاجمنت داي واحنا لسه بندير الدبليو دبليو اي، فما تنسوش ان الموضوع ده هو اللي مستمر حاليا، فعشان مش ريا ريبلي يعني هي اللي مشيت فنبتدي نحبط او كده. فروح يا دومينيك ميستيريو انت وجيدي ماكدونا، عايزكم تفوزوا على اندرادي الليله دي. ففين بالر قال له احنا المفروض نركز على استعاده القاب التكتيم تاني لينا. فداميان بريست قال له لا، انت المفروض تركز الليله دي على جاي اوسو وتعرفوا طعم الخساره علشان اقدر افوز عليه في باكلاش بسهوله واعرفوا احنا مين. بعد كده رحنا للقاء مع تشاد جيبل وهو بيتدرب مع ذا كريد براذرز في الحلبة قبل العرض. تشاد جيبل قال ان الفوز باللقب القارات من سامي زين هيعني لي كل شيء، يعني هيبقى بالنسبه لي كل حاجه، وانا عارف ان انا هلعب ضد سامي، اي نعم هلعبه في مدينته ووسط اهله، لكن انا متعود على كده من زمان ولعبت مباريات كتير ضدي، او كان ظروف المباريات دي كانت ضدي قبل كده، فانا متعود على الموضوع. ورحنا لمباراه بين دومينيك ميستيريو اللي معاه جيدي ماكدونا بيلعب ضد اندرادي، ويلعبوا مباراه كويسه يقدر اندرادي ان هو يفوز في نهايه المباراه علشان يطلع جيدي ماكدونا يضرب اندرادي وهو ودومينيك ميستيريو علشان يجي الانقاذ من ريكاشي اللي يخش الحلبه وهم الاثنين يجروا ويهربوا. فاتحددت مباراه في عرض الجاي، في عرض الرو الجاي، مباراه بين ريكاشي واندرادي ضد جيدي ماكدونا ودومينيك ميستيريو. بعد كده شفنا خلف الكواليس لقاء مع جاي اوسو. المذيعه بتساله بتقول له ايه رايك في اللي حصل مع جيمي اوسو ان تاما تونجا رجع وانضم للبلاد لاين وضربوا جيمي اوسو. قال لها ان انا قلت لجيمي اوسو ان هو يرجع او يمشي معايا، لكن هو مرضيش، بس خليني ان انا اركز في ماتش فين بالر الليله دي وانسى اللي حصل قبل كده. بعد كده رحنا لمباراة تاج تيم بين تشيلسي جرين وبايبر نيفن ضد كاتانا تشانس وكايدن كارتر، ولعبوا مباراة سريعة نوعا ما، قدرت تشيلسي جرين وبايبر نيفن ان هم يفوزوا بالمباراة ورجعوا اخيرا لخط الانتصارات من تاني بعد كذا هزيمة قبل كده. ورحنا للقاء خلف الكواليس مع ليف مورجان، بتقول ان انا شايفه ان الناس كلها زعلانه ان ريا ريبلي خرجت ومشيت، وانا مش الشخص السيء في الموضوع، انا كل اللي عملته ان انا رديت، هي اللي بدات في الاول وانا بس برد على الموضوع. فانا شايف ان الناس كتير بتوجه لي انتقادات او كده، انا مش الشخص السيء هنا في القصه دي، وده مش الانتقام بتاعي كله، لان الانتقام بتاعي كله هيكون عباره عن اني افوز باللقب. بعد كده دخل كودي رودز الحلبة واتكلم وقال انا عايز اشكر ادم بيرس ان هو خلاني اظهر في عرض الرو رغم اني عضو في سماك داون، فعايز اقول اني هلاعب في باكلاش حد من الاثنين سواء ال اي نايت او ايجي ستايلز، فعايز اتكلم واشكر حد تاني وهو سيث رولينز، عايز اشكره على اللي عمله معايا قبل كده وعلى طول الطريق، وقال انه هو هيكون الدرع بتاعي. وعايز اتكلم عن ذا روك قال انه هيخليني اجيب دم، فانا حابب اقول له ان انت لو خليتني اجيب دم انت هتجيب كمان دم معايا. وبالكلام عن ذا روك خلينا نتكلم عن البلاد لاين اللي ضموا تاما تونجا وما شفناش اي اثر لرومان رينز. فعلشان نتكلم عن الموضوع ده او علشان هجيب واحد عارفهم كويس، هستدعي جاي اوسو. دخل جاي اوسو وكودي رودز قال له شكرا على اللي عملته معايا وانا هساعدك في اي وقت انت محتاجني فيه. فجاي اوسو قال له انا شكرا وبقدر اللي انت بتقوله، بس انا محتاج ان انا اعمل ده لوحدي. فخرج كودي رودز. خلف الكواليس شفنا لقاء مع نايا جاكس، بتقول ان انا ما يهمنيش ريا ريبلي تغيب او ما تغيبش، انا كل اللي يهمني اللقب، وانا مش شايفه ان اي حد يقدر يبعدني عن اللقب ده، وفي درافت هيحصل كمان اسبوعين، فالناس هتتقسم لنوعين، النوع الاول ناس مع نايا جاكس والنوع الثاني ناس ضد نايا جاكس. فانا بالنسبه لي مش فارق معايا النوعين، انا كل اللي انا فارق معايا اللقب واللقب ده بتاعي. فكويس ان عرفنا ميعاد الدرافت هيكون كمان اسبوعين، فهنشوف ايه اللي يحصل في الدرافت. وسمعت ان في اخبار كمان ان الدرافت هيكون
رو وسماك داون وان اكس تي، مش بس ان ابطال او مصارعين من ان اكس تي يروحوا للمين روستر رو او سماك داون، لا بس كمان في هيكون بعد كده رو ناس من رو سماك داون هيروحوا لان اكس تي كمان عن طريق الدرافت، فدي حاجه كويسه هنشوفها في الدرافت الجاي. بعد كده رحنا لمباراة بين جاي اوسو ضد فين بالر، ولعبوا مباراة كويسة. قدر جاي اوسو ان هو يفوز بالمباراة، فيدخل له داميان بريست ويبص له ويرفع الحزام في وشه علشان يجي جي دي ماكدونا ودومينيك ميستيريو يضربوا جاي اوسو من وراه، لكن يقدر جاي اوسو ان هو يضربهم ويجري ويهرب منهم من خلال الجماهير، ومشيت الكاميرا وراه ماشيه ورا جاي اوسو وهو خارج بره الارينا كلها، فيخرج يلاقي سامي زين واقف ويبصص لفوق، فبيقول له انت باصص على ايه؟ سامي زين قال له ان المبنى ده لعبت فيه اول ماتش في حياتي من 25 سنه وانا داخله النهارده كبطل. ودخل سامي زين دي الحلبه وبرده الكاميرا ماشيه وراه، ودخل من وسط الجماهير علشان هيلعب المباراه بتاعته الليله دي ضد تشاد جيبل. وعجبني قوي ان الكاميرا ماشيه ورا جاي لحد ما خرجت بيه بره الارينا، وبعد كده رجعت تاني بسامي زين، فكان بصراحه يعني مشهد رائع، تحس ان انت بتتفرج على فيلم. واعلنوا في عرض الرو جاي ان هيحددوا مين اللي هيفوز باللقب بدل ريا ريبلي، ومباراه بين اوسام تروث ضد دي اي واي على القاب التاج تيم، ومباراه اخرى بين جي دي ماكدونا ودومينيك ميستيريو ضد اندرادي وريكاشي. بعد كده شفنا تشاد جيبل قبل ما يدخل للحلبة علشان يلعب سامي، جاله برونسون ريد وقال له ان ايا كان مين اللي هيفوز فيكم باللقب الليلة دي فانا هكون مستنيه علشان العبه على لقب القارات. بعد كده رحنا لمباراة المين ايفنت على لقب القارات بين البطل سامي زين ضد تشاد جيبل، ولعبوا مباراة ممتازة وسط اجواء رائعه من الجماهير في مونتريال، وطبعا كل التشجيع رايح لسامي زين. فقدر في الاخر سامي زين ان هو يفوز بالمباراه ويحافظ على اللقب بتاعه، وبعد المباراه قدر ان هو يسلم على تشاد جيبل وشده وقومه ويسلم على تشاد جيبل، وراح يسلم على مراته اللي كانت قاعده في الجماهير، لكن جه من وراه تشاد جيبل وضرب سامي زين واعتدى عليه وعمل له اخضاع على الشداده بتاع الحلبه، وانتهى عرض الرو على كده. انقلاب يعني مفاجئ من تشاد جيبل، رغم ان قصته ماشيه بيبي فيس حلو، لكن انقلاب تشاد جيبل هيكون ممتاز بصراحه، وهنشوف هيل رائع من تشاد جيبل. قبل كده كان عامله يعني كان عامل هيل قبل كده بس كان رائع فيه، وانا شايف ان هو بيتميز اكتر في الهيل بصراحه عن الفيس. فهنشوف تشاد جيبل ايه اللي هيحصل معاه بعد كده في العروض الجايه. فعرض رو كان كويس بصراحه، كان جيد جدا عجبني. تقييم العرض الرو هو 8/10. اكتبوا لي في التعليقات ايه اللي شايفينه ان ده اللي هيحصل بالنسبه للجليتش اللي حصل اثناء دخول ذا نيو داي. عايز اعرف ارائكم في التعليقات علشان مهتم بالموضوع، وعايز اعرف الناس بتفكر في ايه او ايه اللي ممكن تكون استشفته من الموضوع ده. فبس ده كان كل اللي عندي لفيديو النهارده. اشترك في القناه لو مش مشترك واعمل لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.